السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديال الميكانيك على موقع www.exo Maroc بالنسبة للناس ديال بروميير باكالوريا. الحصة اللي فاتت شفنا إنرجي بوتونسييل دو بيزونتور، الحصة اللي وراها شفنا إنرجي سينيتيك. اليوم غادي نشوفوا إنرجي ميكانيك دو ان سوليد. الوغ أول حاجة كنديرو هي لا ديفينيسيون، يعني التعريف. الوغ بنعرفوا دابا سي كوا سا إنرجي ميكانيك. الوغ اكزومبل عندنا هذا هو سوليد اس، هذا هو الجسم اللي غادي ندرسوه. سي بيان، هذا الجسم هذا عنده على سطح الارض، يعني موضع الجسم بالنسبه للحاله المرجحيه هي واحد واحد الارتفاع، يعني عنده ارتفاع على سطح الارض. بما اننا عنده واحد الارتفاع، دونك فانه عنده واحد الانرجي بوتونسييل دو بيزونتور. سي تري بيان، هذه اول حاجه. كما كنشوفوا ان هذا السوليد اس انه ما كيتحركش، يعني ما عندوش واحد لا فيتاس، واحد لا موفمون، واحد الحركه ما عندوش، دونك كونستانت. بما ان ما عندوش حركه، يعني ان الانرجي سينيتيك هنايا كتساوي لنا زيرو، يعني لان الانرجي سينيتيك متعلقه بالحركه ديال الجسم. حنا الحركه ديال الجسم فيكس، دونك انرجي اللي مطبقه على هذا على الجسم اس هي الانرجي بوتونسييل دو بيزونتور. تصور انه كاين في الارتفاع وكيتحرك، هو عنده واحد الموضع هاد ديال السوليد هذا بالنسبه للحاله المرجحيه، وعنده الحركه، يعني الحركه نتاع الجسم. دونك جوج حوايج، يعني عنده الانرجي بوتونسييل وعنده الانرجي سينيتيك. يعني اسميت هاد الانرجي اللي عندنا سي بيان هي الانرجي ميكانيك. سي سامبلومون الانرجي ميكانيك، وهي الحاله فاش كيكون عندنا الانرجي سينيتيك بلس الانرجي بوتونسييل، هي الانرجي سينيتيك بلس الانرجي بوتونسييل دو بيزونتور. سي سامبلومون حيت تسمع الانرجي ميكانيك وهي المجموع ديال الانرجي سينيتيك بلس الانرجي بوتونسييل دو بيزونتور. سي تري بيان. الوغ اهم حاجه في الانرجي ميكانيك وهو لا كونسيرفاسيون. لا كونسيرفاسيون وهو باللغه العربيه انحفاظ، يعني غنشرحوها كتبوها بعدا. كونسيرفاسيون، كونسيرفاسيون دو انرجي ميكانيك. الوغ تصور ان الجسم ديالنا اس كان في هذا الموضع ا، يعني كان في واحد البلاصه سميتها ا، واحد الموضع ا. دوك هاد الجسم تحرك حتى وصل لواحد الموضع بي. سي تري بيان، حيت كان في الموضع ا كانت عنده واحد القيمه ديال الانرجي ميكانيك. سي تري بيان، واحد القيمه. حيت وصل للموضع بي بقات نفس القيمه، يعني ما تغيراتش. سي بيان، حيت ما كتغيرش كتسمى لا كونسيرفاسيون دو انرجي ميكانيك، يعني بقات لنا الانرجي ميكانيك ثابته ما تغيراتش. وغادي نشوفوا دابا الحالات فاش ما كتغيرناش الانرجي ميكانيك. لو كان الاولى وهي الشوت ليبر، يعني السقوط الحر. شوت كتبوا هنايا شوت ليبر. ليبر شكون هو التعريف ديال الشوت ليبر؟ الشوت ليبر وهو السقوط الحر، يعني واحد الجسم سقط بوحدو، غير باش كيسقط الجسم باش بالوزن ديالو. سي بيان، يعني عندنا واحد اللاكس هنايا من الزيرو حتى للزد. عندنا واحد الجسم في هذا البوان هذا، عندنا واحد الجسم في هذا البوان، يعني قلنا فوقاش كنقولوا شوت ليبر الا كان خاضع لو بوا، ياك الوزن ديالو خاضع لا فورس ديال لو بوا. سي بيان، يعني الوزن. سي بيان، سي تري بيان. الا كان الجسم خاضع غير الوزن بوحدو، هذا كيتسمى شوت ليبر، يعني السقوط الحر. سي بيان. الوغ دابا نبينوا انه كان من ا وسقطنا حتى لبي، ياك نبينوا ان واش كاين هنا واحد الكونسيرفاسيون دو انرجي ميكانيك ولا ما كاينش. كيفاش نبينوها؟ ديما كنخدموا هاد لا ميثود في جميع الحالات. سي بيان، اول حاجه كنخدموها لا تيوريم دو انرجي سينيتيك. الوغ غنخدموا تيوريم دو انرجي سينيتيك. اول حاجه نخدموا
لا théorème de énergie cinétique. La théorème de énergie cinétique, c'est simplement درنا الحصة يعني لو فارياسيون دو énergie cinétique ياك من أ حتى ل بي. اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا مجموع لو طرافاي اللي عندنا، الاشغال اللي عندنا. يعني القوه، شحال من قوه مطبقه على هذا؟ قوه وحده هي لو بوا بي. علاش؟ لانه شوت ليبر كما قلنا عنده كيطبق الجسم عليه غير قوه واحده وهي بي. سي بيان، بما انه قوه وحده يعني غادي نديرو الشغل ديال قوه واحده، الشغل ديال بي من ا ل بي. سي بيان. الا افترضنا ان هذا ماشي شوت ليبر ومطبق عليه بزاف ديال القوى، كنديروا زائد القوى الاخرى، القوى الجوجه، القوى الثالثه اكسيتيرا. هذه هي الانرجي سينيتيك. هي لو فارياسيون دو ديال انرجي سينيتيك كتساوي لنا لا سوم ديال لو طرافاي ديال لو فورس اللي عندنا. سي تري بيان. الوغ سي بيان. دابا كنعرفوا ان، شو معايا، كنعرفوا ان اون ا، نكتبوا هنايا اون ا، ان لو فارياسيون دو انرجي بوتونسييل دو بيزونتور من ا ل بي اش كيساوي لنا. الحصه الفايته شفناها، حيت قلنا ان لو بيزونتور متعلق باش بالوزن ديالو، بلو بوا ديالو، يعني كيساوي لنا موان لو طرافاي ديال لو بوا. سي بيان، من ا حتى ل بي. دونك هذه خاصيه شرحناها الحصه الفايته في الانرجي بوتونسييل دو بيزونتور. سي بيان صافي. اش من علاقه ما بين الانرجي سينيتيك والانرجي بوتونسييل دو بيزونتور؟ هنايا كنلاحظوا دونك دونك فان لو انرجي سينيتيك من ا ل بي. سي بيان. الوغ تصور اننا نزيدو الناقص هنايا، نضربو الناقص في هاد الطرف، احنا ضربنا الناقص في هاد الطرف ونضربو الناقص في هاد الطرف، الناقص مع الناقص يعطينا زائد. سي بيان. الوغ عندنا لو طرافاي ديال لو بوا، لو طرافاي ديال لو بوا هذا كيساوي هذا، دونك غنروبلاسيو هذا بلاصه هذا، يعني انرجي سينيتيك هنا لو فارياسيون دو انرجي سينيتيك كيساوي ناقص لو فارياسيون دو انرجي بوتونسييل دو بيزونتور من ا حتى ل بي. سي بيان. دابا اجي دابا نشوفوا لو فارياسيون دو انرجي سينيتيك، يعني كيساوي لنا الانرجي سينيتيك ديال نقطة الوصول ديال الجسم ديالنا يعني بي ناقص الانرجي سينيتيك ديال نقطة الانطلاق ديال الانرجي سينيتيك، كتساوي لنا ناقص حلي الاقواس لا ميم شوز لو فارياسيون ديال انرجي بوتونسييل، وهي انرجي بوتونسييل دو بيزونتور ديال الوصول ناقص الانرجي بوتونسييل دو بيزونتور ا. سي تري بيان. الوغ الا حيدنا الاقواس كما العاده، نحيدو الاقواس، اشنو غادي تبدل؟ غتبدل الاشاره تولي هنايا زائد. سي بيان. سي تري بيان. الوغ شوف معايا مزيان، نحاولوا نجيبوا هذا صحاب بي بي وصحاب ا نجيبوهم لتما، يعني انرجي سينيتيك في لا بوزيسيون بي ياك، غنجيبوا هذه لهنا تولي زائد، زائد الانرجي بوتونسييل دو بيزونتور في البوان بي كيساوي لنا، الا جبنا هذه لهنا انرجي سينيتيك في البوان ا زائد الانرجي بوتونسييل دو بيزونتور في البوان ا. سي تري بيان. سي بيان. شنو درنا؟ هذا جبناه لهذا الطرف ياك، وهذا حتى هو جبناه لهذا الطرف. سي سامبلومون هادشي اللي درنا صافي. سي بيان. دابا شنو عندنا هنايا؟ انرجي سينيتيك بلس الانرجي بوتونسييل دو بيزونتور شنو كيساوي لنا؟ انرجي ميكانيك. سي تري بيان. الانرجي ميكانيك سي بيان دو في البوان بي كتساوي لنا الانرجي ميكانيك في البوان ا. سي بيان. دونك اشنو كنستنتجو؟ كنستنتجو ان كاين عندنا واحد الكونسيرفاسيون دو انرجي ميكانيك. سي بيان. دونك اليا نكتبوها هنايا، دونك بما ان الانرجي ميكانيك ديال لو بوين بي كتساوي لنا انرجي ميكانيك ديال لو بوين ا في لو بوين ا، في زعما في بوزيسيون ا. سي بيان. فانه دونك فان اليا a conservation, il y a une conservation de énergie mécanique.
صافي. il y a un conservation d'énergie mécanique، يعني انحفاظ الطاقة الميكانيكية عندنا، يعني بقات ثابتة الانرجي ميكانيك. سي تري بيان، هادشي اللي استنتجنا. سي تري بيان. اشنو كنستنتجو اخر؟ اشنو كنستنتجو؟ لو بوا اي اون فورس كونسيرفاتيف. سي بيان، يعني بما انه هذا الجسم هذا مطبق عليه غير لو بوا، غير الوزن، دونك يعني انه وبقى لنا الانرجي ميكانيك ثابته، دونك فان لو بوا الاستنتاج الثاني، فان لو بوا le poids est une force une for- force et une force conservative. Conservation. كنقولها conservative مع conservation. alors جوج استنتاجات استنتجناهم في الشوت ليبر. الا عطاك الشوت ليبر راه باين القلب، عطاك اي حاجه كتطبق لها ميم ميثود وكتشوف واش الانرجي ميكانيك كتساوي لنا في البوزيسيون ديال الاولى الانطلاق، كتساوي لنا الانرجي ميكانيك في البوزيسيون اللي عندنا في وقت الوصول. سي تري بيان. دابا نشوفوا لوكا الثانيه فاش كيكون عندنا كونسيرفاسيون. سي بيان. الو مازال كيكون عندنا كونسيرفاسيون في هذه الحاله الثانيه هذه. الوغ نمحيو دابا شفنا الشوت ليبر، دونك كنشوفوا دابا الحاله الثانيه، لوكا الثانيه. الوغ دابا نشوفوا لو بلا اونكليني، يعني المائل ولكن بدون احتكاك. صافي، بدون احتكاك. سي تري بيان. دابا نشوفوا لو بلا لوكا دو كورب. نشوفوا هنا لوكا الثانيه دو ان كورب solide sans fortement، يعني بدون احتكاك، sans fortement fortement sans fortement. بالنسبة لاش sur un plat، sur donc هذه نقولوا sur un plat enclin، ولكن sans fortement، ماشي افيك فورتومون. صافي، بدون احتكاك. واش كونسيرفاتيف ولا نون كونسيرفاتيف؟ سي بيان. الوغ دابا نرسمو الوغ اكزومبل، حنا نديرو الشكل بحال هكا، هو الشكل ديالنا. سي بيان، سي تري بيان. الوغ قلنا ان هذا هو الجسم اللي غادي ندرسو اس. سي بيان. هاد الجسم اس كيطبق عليه اول فورس سي سامبلومون هي لو بوا بي. هاكاك. وشنو اخر؟ وعندنا سون فورتومون، يعني قوة الاحتكاك كتساوي لنا صفر. كيبقى لنا غير تاع السطح ار ان. سي بيان. كنعرفوا ان ار كتساوي لنا ار ان بلس القوة اف. هذه اف قلنا زيرو نتاع الاحتكاك، كتبقى لنا غير تاع السطح. سي بيان، لان الاحتكاك عندنا هنا ايكال ما عندناش احتكاك، سون فورتومون، كنقولك افيك فورتومون بلس اف. سي تري بيان. الوغ هنا عندنا بي، لا ميم شوز، لا ميم ميثود، كلشي كيتعاود. غادي نخدمو تيوريم دو انرجي سينيتيك. الوغ شوف معايا، الوغ غادي نطبقو تيوريم دو انرجي cinétique. سي تري بيان. الوغ تيوريم دو انرجي سينيتيك اش كتقولنا؟ كتقولنا انه لو فارياسيون دو انرجي سينيتيك من البوان ا حتى البوان بي. اكزومبل، حنا نقولوا كان الجسم عندنا في البوان ا وانتقل طنطن مشى لنا البوان بي، اكزومبل بحال هكا. صافي، اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا لا سوم ديال لو طرافاي ديال لو فورس اللي عندنا. شحال عندنا من فورس؟ عندنا بي و ار ان. سي سامبلومون يعني لو طرافاي ديال لو بوا بي من ا حتى ل بي، ياك،
بلس لو ترافاي ديال ار ان مناش من ا حتى لبي. سي بيان. الوغ هذه ايكال زيرو. علاش؟ لانها عموديه كما كنشوفوا على المستقيم ا بي هذا. دونك هنايا كتكون عندنا عموديه. سي بيان، يعني ايكال زيرو. سي بيان. الوغ غنكتبوها هنايا، خاصك تبينها للبروف. لو ترافاي ار ان ياك من ا حتى لبي ايكال زيرو car Rn est perpendiculaire avec المستقيم AB. صافي، لأنه عمودي مع المستقيم ديالنا AB، متجه AB. سي بيان، مع المتجه AB. الوغ سي تري بيان، يعني أن الإنرجي سينيك بقات لنا كتساوي لنا لو ترافاي. اشنو كنديرو ثاني حاجة؟ كنعرفو أن الإنرجي لو فارياسيون دو انرجي بوتونسييل دو بيزونتير من ا ل بي ديما كيساوي لنا ناقص لو ترافاي ديال بي من ا حتى ل بي. لا ميم شوز بحال شوت ليبر. سي بيان. اشنو غادي يبقى لنا دابا؟ غادي كنعرفو ان نروبلاسيو لو ترافاي بهاد القيمه. صافي، يعني غتعطينا ها هي الانرجي لو فارياسيون انرجي بوتونسييل دو بيزونتير من ا حتى ل بي غتساوي لنا ناقص لو ترافاي كيساوي لنا لو فارياسيون دو انرجي سينيتيك من ا حتى ل بي. سي بيان، يعني لو ترافاي روبلاسيناه بلا فارياسيون دو انرجي لان هذه كتساوي لنا صفر. سي تري بيان. دونك دابا غنعطيو القيم ديال لو فارياسيون دو انرجي بوتونسييل دو بيزونتير، يعني انرجي بوتونسييل دو بيزونتير في البوان بي ناقص انرجي بوتونسييل دو بيزونتير في البوان ا كيساوي لنا لو فارياسيون، يعني ناقص بعدا ونحلو الاقواس، يعني لو انرجي سينيتيك في البوان بي وصل ناقص انرجي سينيتيك في البوان ا. سي تري بيان. الوغ الا حيدنا الاقواس كتبدل الاشاره، يعني كتعطينا موان بلس. سي تري بيان. صحاب بي هنايا وصحاب ا هنايا، يعني انرجي بوتونسييل دو بيزونتير دو بي ياك ناقص، هادي ناقص تولي زائد عفوا، انرجي بوتونسييل دو انرجي سينيتيك عفوا انرجي سينيتيك دو بي كتساوي لنا انرجي بوتونسييل نجيبوها لهنا، يعني انرجي بوتونسييل دو بيزونتير دو ا. سي تري بيان زائد الانرجي سينيتيك دو بوان ا. سي بيان. اشنو استنتجنا دابا؟ سي سامبلومون ان الانرجي ميكانيك ديال البوان بي كتساوي لنا الانرجي ميكانيك ديال البوان ا. سي بيان. بما ان هادو كيتساواو يعني ان عندنا واحد الكونسيرفاسيون. سي تري بيان، يعني انحفاظ الطاقه الميكانيكيه، لا كونسيرفاسيون. دونك il y a une conservation اش كنستنتجو il y a une conservation de énergie mécanique. سي بيان. دابا شفنا جوج حالات فاش عندنا لا كونسيرفاسيون دو انرجي ميكانيك. دابا غنشوفوا الحاله فاش كيكون عندنا نون كونسيرفاسيون دو انرجي ميكانيك. الوغ في هاد لوكا هادي غادي نحاولوا ان نبدلوا بلاصه سون فورتومون. سي سامبلومون غادي نبدلوا، غادي نديروا افيك فورتومون. سي تري بيان. avec fortement بالنسبه لو بلا اونكلين. سي تري بيان. الوغ هنايا غادي نبينوا انها نون كونسيرفاسيون. سي بيان بالنسبه دو انرجي ميكانيك. سي بيان. الوغ دابا عندنا افيك فورتومون، يعني كاين واحد الاحتكاك، يعني كاينه لا فورس ديال فورتومون ديال الاحتكاك ها هي اف. سي بيان، يعني عندنا ار هي هادي. سي تري بيان، يعني ان ار كتساوي لنا ار ان ماشي بلس زيرو بلس اف. دونك هادي ما تبقاش تساوي لنا زيرو، ولاتنا كتساوي لنا اف. دابا لا ميم ميثود سي سامبلومون غادي نخدموا لا تيوريم دو انرجي سينيتيك هي الاولى. دونك وراها غادي نقولوا ان لو فارياسيون دو انرجي بوتونسييل دو بيزونتير انا كيساوي ناقص لو ترافاي ديال لو بوا، ومنها نستنتجوا واش نون كونسيرفاتيف ولا كونسيرفاتيف.
كونسيرفاسيون سي بيان كنقول لها كونسيرفاسيون معليش. الوغ غادي نبداو كما قلنا ب تيوريم دو انرجي سينيتيك. اشنو كتقول لنا تيوريم دو انرجي سينيتيك؟ كتقولك لو فارياسيون دو انرجي سينيتيك من ا حتى ل بي كيساوي لنا لا سوم مجموع ديال لو طرافاي ديال لو فورس اللي عندنا. لا فورس الاولى لو طرافاي ديال الفورس الاولى هي لو بوا بي من ا ل بي سي بيان بلس لا فورس الثانيه وهي ار من ا حتى ل بي سي تري بيان. وكنعرفوا ان ار كتساوي ار ان بلس اف، يعني نقدروا اننا نروبلاسيو لو طرافاي ديال ار ب ار ان بلس اف، يعني غنديرو هنايا ار ان، ها هي ار ان بلس لو طرافاي ديال لا فورس اف لان كاين افيك فورتوم سي تري بيان. هادي زيرو على زيرو لانها كنعرفوا انها عموديه على المتجهه ا بي سي بيان. يعني شنو كيبقى لنا هنايا؟ قلنا ا نحطوها هنا قلنا ا اشنو كنقولوا ان لو انرجي بوتونسييل فارياسيون دو انرجي بوتونسييل دو بوزونتير من ا ل بي اش كيساوي لنا ناقص لو فارياسيون دو بوا. هادشي شرحنا في الحصه الفايته، دونك هاد الغولاسيون كتحفظ سي بيان. حنا بغينا لو طرافاي ديال لو بوا باش نروبلاسيو هنا. اشنو غنديرو؟ غنضربو هنايا في الناقص، نحاولوا نضربو هنايا في الناقص ونضربو هنا في الناقص تولي زائد. يعني دابا عندنا لو طرافاي ديال لو بوا من ا ل بي سي بيان كيساوي لنا ناقص، يعني نروبلاسيو هنايا، يعني غتعطينا لو فارياسيون دو انرجي سينيتيك من ا ل بي كيساوي لنا غنروبلاسيو هادي بهادي، يعني موان لو فارياسيون دو انرجي بوتونسييل دو بوزونتور من ا ل بي سي بيان زائد لو طرافاي ديال لو فورس اف من ا ل بي. سي بيان. الوغ دابا نحاولوا نجيبو هذاك الطرف الثاني، يعني الغولاسيون اش تولي لنا؟ غتولي لنا ان لو انرجي لو فارياسيون دو انرجي سينيتيك من ا ل بي، يعني جبنا الطرف الاخر غادي يولي زائد لو انرجي بوتونسييل دو بوزونتور ديال ا ل بي كيساوي لنا لو طرافاي ديال لو فورس اف من ا ل بي سي بيان. لا ميم ميثود سي سامبلومون هادي نعطيو القيمه ديالها ونشوفوا واش غتعطينا. القيمه ديال انرجي لو فارياسيون دو انرجي سينيتيك يعني انرجي سينيتيك ديال الوصول وهو بي ناقص الانرجي سينيتيك ديال الانطلاق ا بلس الانرجي بوتونسييل دو بوزونتور ديال الوصول بي ناقص الانرجي بوتونسييل دو بوزونتور ديال ا. اشنو كيساوي لنا لو طرافاي ديال اف من ا ل بي سي بيان. دابا شوف معايا لو انرجي سينيتيك ديال مع هادي شنو غتعطينا؟ غتعطينا او سي دو بي، ياك انرجي سينيتيك ديالها هي مشات حنا حطيناها، وهذه هي حتى هي تمشي تعطينا زائد في بوتونسييل دو بوزونتور ديال بي سي تري بيان. الوغ هنايا ناقص الانرجي سينيتيك ديال ا ها هي، وهنا ناقص الانرجي بوتونسييل دو بوزونتور ديال ا هاي سي بيان. شحال كتساوي لنا لو طرافاي ديال اف من ا حتى ل بي. ما درنا والو غير بدلنا الترتيب. هنا الناقص مع الناقص غنعملو به، يعني الا عملنا به اشنو غتعطينا؟ غنعملو به غتعطينا الاقواس سي تري بيان. وهنا اش عطينا؟ زائد سي بيان. باش الا حيدنا الاقواس غتعطيك ناقص مع ناقص سي تري بيان. سي بيان. شكون هذا؟ انرجي سينيتيك بلس انرجي بوتونسييل كيساوي لنا انرجي ميكانيك في البوان بي. سي تري بيان ناقص الانرجي ميكانيك في البوان ا. يعني عندنا انرجي سينيتيك بلس انرجي بوتونسييل دو بوزونتور شحال كيساوي لنا لو طرافاي ديال اف من ا حتى ل بي. دونك واش الانرجي ميكانيك في البوان بي كتساوي لنا الانرجي ميكانيك في البوان ا؟ وكانوا كيتساواو غادي يعطيونا ايكال زيرو، ولكن ما ساولناش زيرو، ساولنا لو طرافاي ديال لو فورتومون، وعندنا هنا افيك فورتومون يعني كاين واحد الاحتكاك. يعني عندنا واحد القيمه يعني كيخالف الصفر،
دونك هنايا كنستنتجو انه نون كونسيرفاسيون، لان عندنا انرجي ميكانيك. دونك اون ا انرجي ميكانيك في البوان بي ديفيرون انرجي ميكانيك في البوان ا. سي بيان. الوغ شكون هو لو ترافاي؟ لو ترافاي ديال لا فورس يعني هنايا نون كونسيرفاتيف، نون كونسيرفاسيون عفوا كنقول لا كونسيرفاتيف بزاف دو انرجي ميكانيك. نون كونسيرفاسيون دو انرجي ميكانيك، لان انرجي ميكانيك في البوان بي ما ساوتناش الانرجي ميكانيك في البوان ا. سي بيان. دابا غادي نشوف واحد الحاجه. عندنا ان شو معايا، عندنا ان لو ترافاي هنا ديال لا فورس اف شحال كتساوي لو ترافاي؟ كتساوي اف فاش في ا بي. هكاك شو معايا اف هنايا، دونك المتجهه ديالها العكس، يعني تكون موان، يعني هذه تساوي لنا ناقص اف تعطينا سالبه. ياك قوه الاحتكاك سالبه، علاش؟ لان هي عكس الحركه. عندنا الحركه من ا ل بي، اف راه عكس الحركه، يعني تعطيك سالبه موان اف فوا اش فوا المسافه ا بي. سي تري بيان. كنعرفوا ان اف دونك غادي تكون بالنيوتن فورس، يعني غتكون موجبه ا بي موجبه، ولكن هنا الناقص ناقص اف ا بي، يعني هادشي كاملو سالب. يعني ان دونك يعني ان شنو كنستنتجو؟ ان الانرجي ميكانيك في البوان بي ناقص الانرجي ميكانيك في البوان ا تكون سالبه. لانها سالبه هنايا. هذا نجيبوه لهنايا في البوان ا عفوا، هذا نجيبوه لهاد الطرف شنو غتعطينا؟ غادي يولي زائد، وغادي يولي دونك الانرجي ميكانيك ديال الانطلاق كبيره على الانرجي ميكانيك ديال الوصول. فين مشات لنا الطاقه؟ هذا هو السؤال. دونك كانت عندنا طاقه ميكانيكيه هنايا كبيره ونقصات. فين مشات هاد الطاقه؟ هاد الطاقه مشات عباره على واحد شالور، واحد انرجي دو شالور، واحد طاقه حراريه. هكاك يعني ان هاد الطاقه الحراريه، وهي شكون هاد الطاقه الحراريه؟ هي هذه ناقص هذه. سي بيان. صافي الطاقه الحراريه شكون هي؟ الطاقه الحراريه مشات شوف معايا، عندنا واحد الانرجي ميكانيك هنايا في البوان ا، وانرجي ميكانيك في البوان بي. سي بيان. انرجي ميكانيك اللي هنايا كبيره، كانت عندنا كبيره، كانت عندنا 10، نقول له اكزومبل 10. صافي وحيت وصلت هنا رجعت 8، يعني شحال مشى جوج. كيفاش درنا لها؟ درنا 10 ناقص 8 باش نعرفوا شحال مشى. يعني شحال مشات في الطاقه، وهو الانرجي ميكانيك في البوان ا ناقص الانرجي ميكانيك في البوان بي. هكاك ها هي انرجي ميكانيك في البوان ا. دونك الا ضربنا هنا بالناقص، الا ضربنا هادشي في الناقص يعني غتعطينا ناقص زائد، غنضربوا هذه في الناقص وهذه نضربوها في الناقص تولي زائد. صافي. دونك يعني ان الانرجي ميكانيك ناقص هنا غنعرفوا دابا شحال مشى لنا، شحال مشات لنا في هذيك، شحال مشات لنا اف فوا ا بي. سي بيان. هاد اف فوا ا بي كنرمزوا لها باش بكيو. كيو وهي اللي قلنا انها واحد الطاقه حراريه كتسمى لو شالور. كتبوها هنايا حراره، شالور. وهادشي غتقراو بزاف في ورا الباك في الترموشيمي. تقراو الطاقه الحراريه كي كتمشي. كاين لو شالور اللي كتساوي لنا الانتروبي الانطالبي. دونك هادشي ما تعبروش براسكم، ما عليكم الا كنتعرفوا ان الطاقه اللي حيت كيكون عندنا نون كونسيرفاسيون، يعني انه الطاقه الميكانيكيه تنقصات، وداك الشيء فين مشى ديك الطاقه دي تحولات لاش؟ لواحد الطاقه حراريه. سي سامبلومون الا سولكم ولا بروف انرجي دو شالور، يعني واحد طاقه حراريه. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتمنى انكم فهمتوا الانرجي ميكانيك. سي بيان. الا عطاك شي تمرين فيه بزاف ديال لي فورس اكسيتيرا، كتطبق لا ميم ميثود تيوريم دو انرجي سينيتيك. دونك هنا الا زادك فورس اخرى بلوس دبليو تي اكسيتيرا زيدها الا كان شي حاجه. دونك وكتشوف كدير هذه كتساوي لنا دونك اللي قرينا في الانرجي بوتونسييل
لو فارياسيون دينيرجي بوتونسييل دو بيزونتير كيساوي لنا ناقص لو ترافاي ديال ديال لو بوا لا فورس لو بوا سي سامبلومون. ومن هنا كنعوضوا لو ترافاي ديال لا فورس لو بوا ب لو فارياسيون دينيرجي بوتونسييل دو بيزونتير. دونك وكنستنتجوا لو انرجي ميكانيك دو بوين ا في البوزيسيون ا والانرجي ميكانيك في البوزيسيون بي، وكنشوفوا واش كتساوي لنا صفر الا درنا لهم سالبه ولا ما كتساويش، واش نون كونسيرفاتيف ولا كونسيرفاتيف. الا كانوا كيتساواو كونسيرفاتيف، الا ما كانوش كيتساواو نون كونسيرفاتيف. الو نتلاقاو في درس جديد ان شاء الله بالنسبه للانرجي ميكانيك.